السلام عليكم. قطاع الفلاحة والصناعات الغذائية يعني يسجل نمو اقتصادي بنسبة 87.9 مليون دولار. حاجة باهية، شيء باهي برشا. ما هو أهمية قطاع الفلاحة والصناعات الغذائية في برشا حاجات، مثلا كيما الاستثمارات، عودة مواطني الشغل إلى آخره. تكثيف مواطني الشغل باش يساعد برشا شباب على إيجاد عمل وعلى برشا حاجات، ونقص البراكاجات والسرقة وإلى آخره. قطاع الفلاحة والصناعات الغذائية كذلك مهم برشا للمواطنين بنسبة باهية برشا، باش تقلل من الأسعار وإلى آخره. مثلا قوة الاستثمارات باش تخلي برشا شباب تخدم، وكيكا يزيد الإنتاج أكثر فأكثر. فباهي نسبة ارتفاع الإيرادات بنسبة 87.9 مليون دولار، و برافو معناتها، وإن شاء الله نكملوا في المستوى هذا والسلام عليكم.